صراحة من يوم ما شفت إني اسمي طلع سجدت لله سجدة الشكر، حمدت الله، لأن هذا الشيء صراحة ما أقدر أنساه طول حياتي، وأكون من ضمن الناس اللي بيحجون. عمري ما حجيت الحمد لله رب العالمين، السنة هذه راح أحج بإذن الرحمن، بإذن الواحد. شعور جدا حزين ومؤلم وفي غصة. أنا يعني الإشي الوحيد اللي شوي مصبرني بقول إنه الحمد لله ربنا خلانا أتيحت يعني، والدولة مشكورة طبعا إنها أقامت فريضة الحج، ولو كان العدد محدود وقليل، لكن على الأقل إنها الفريضة يقوموا فيها الناس ويؤدوا المناسك، لأنه كان في غصة لما كنا محرومين من الجوامع. يعني أنا